إذا أنت عملت هذه الخطوات الأشهر الجاية يكون مشاهداتك يعني عالي جدا. الطريقة أول ما تدخل على استوديو اليوتيوب قناتك، يعني تدخل على قناتك مباشرة، ندخل أعدادات. هذه الأعدادات كل ما هنالك أنت تدخل على قناتك، القناة، الكلمات المفتاحية. إذا أحد يدخل على يوتيوب جوجل مثلا يكتب أي أكل، مثلا عمل سمسمية، مثلا معجنات، مثلا كوسة، مثلا بيتزا، مثلا عمل بيتزا، طريقة عمل بيتزا، هيك يعني كلمات مفتاحية تكتبها هون. هذا كلمات الرئيسية. يعني أي أحد يكتب اليوتيوب تطلع قناتك له، يتفرج على الصورة مصغرة، إذا عجبه يدخل على قناتك. يعني ضبط الصورة المصغرة. يعني كل ما تقدر تعمل الكلمات مفتاحية لفيديوهاتك الموجودة. أي أكل عندك اكتبها كلمات، يعني طريق عمل كذا، أو عمل كذا، أو مثلا بيتزا، كفتة، أي شيء يعني أي شيء تنزله بكلمتين، كلمات مفتاحية تعمل له هون. يعني هذا أي أحد يدخل على جوجل، يدخل على يوتيوب، يشوف قناتك ويتفرجون على قناتك بأبسط طريقة. ندخل على الإعدادات. احنا هون كملنا. انت تعمل كلمات مفتاحية لقناتك بس. هذا كلمات مفتاحية والله ينفعك كثير كثير كثير. يعني بس لا تنسى هذا الشيء، هذا يرفع نسبة المشاهدة بقناتك كثير جدا. وانا بعد شوي ادخل على قناتي القديمة واوريكم كيف كان. ندخل على اعدادات تلقائية للتحميل. هون العنوان. شوف، قد يساعد استخدام عنوان ملف الفيديو في جذب المشاهدين، لذلك ننصحك بكتابة عناوين. شوف، تتضمن الكلمات الرئيسية من المرجع أن يستخدم جمهورك. يعني أي أحد دخل على فيديوهات مشابهة لفيديوهاتك، مثلا طريق عمل معجنات، طريق عمل سمسم، طريق عمل كوس، طريق عمل كفتة، طريق عمل أي شيء مثلا. بس عندك هون العناوين، عندك هون 100 كلمة، عندك حق 100 حرف. مثلا أنا هذا كاتب له، هذا اللي ينفعني أنا حاليا. وهون الوصف كمان، هذا كلمات رئيسية. الوصف يسهل العثور على فيديوهاتك. يعني شوف، كم فيديو عندك، اكتب العناوين هون. بس الكلمات المفتاحية لا تكتب انت مثلا كوسة تحفة. الناس ما يكتب كوسة تحفة، مثلا ما يكتب كفتة ألذ وأطيب كفتة تحفة، مثلا ألذ وأطيب معجنات، فطائر شهية. ما يكتبون هيك كلمات. الكلمات المفتاحية متكون من كلمتين أساسيتين: عمل مثلا فطائر، عمل سمسمية مثلا، عمل مثلا أي أكل بيتزا، أو طريقة عمل بيتزا، طريقة عمل كفتة، طريقة. هذا كلمتين، أو يعني يسحب المشاهدين أكثر وأكثر. أنت كاتب مثلا بيتزا تحفة، يعني الناس ما يكتب بالجوجل، ما يكتب ولا باليوتيوب بيتزا تحفة، يكتب بيتزا، طريقة عمل بيتزا، يدخل لآلاف الفيديوهات طريق عمل بيتزا. الفيديو متبعك إذا أنت كتبت طريق عمل بيتزا أو عمل بيتزا بأبسط طريقة، تخلي كلمتين، كلمة خلفه، ما في مشكلة. بس لا تستعمل كلمات المحلية للفيديو دائما. هذا نصيحة. الوصف هون نزل تحت. كمان كم فيديو عندك انت تعمل له الوصف. الكلمات كمان نفس الكلمات. الناس تبحث على اي فيديوهات، مثلا انت عامل فيديو كوسه، انت اكتب طريقه عمل كوسه، شوف كم واحد يدخل لك. انت كمان تكتب طريقه على فيديوهاتك على هذه الوصف، حتى تجذب المشاهدين لقناتك. وغير اسماء الفيديوهاتك اذا انت ما عاملها بهذه الطريقه اللي انا نصحتك فيه. كم فيديو عندك اكتبها هون. الناس كل ما يدخل على الوصف دائما، هذا نصائح بتقديم لمحة من أدراج الكلمات الرئيسية في بداية الوصف. هذا ينفع فيديوهات، يسهل العثور على فيديوهاتك. شوف، يسهل العثور على فيديوهاتك.
هذني الطريقتين اعملوها. ننصحكم لله حتى يكون قناتك يعني يتقدم اكثر واكثر. وهون علامات، تقدر كم علامة لازم يكون 500 حرف. ماشي. خلي العلامات لقناتك، اسم قناتك، وبعض اسامي فيديوهاتك مثلا علامات مثل علامات يعني تدخل على علامات المفضل بفواصل، يعني هذا ينفعك كمان لظهور قناتك اكثر من الفيديوهات المقترحه عند اليوتيوب وللناس وحتى للجوجل. هذه ثلاث الخطوات كملوها ارجوكم. انا حاليا ادخل على قناتي الاولى. ماشي. حتى اوريكم. انا والله قبل كان عندي 80 30 مثل هذه القناة الجديدة، عندي 80 30 مشاهدة، 70 مشاهدة، 50 مشاهدة. والله هذا القناة القديم بعد فترة وصل كل يوم ل 4000 مشاهدة، 3000 مشاهدة. ولكن حاليا شوية نزل بسبب ما بعرف يعني اسباب شوية. ندخل لا ندخل على الاعدادات. ندخل على الاعدادات. شوف انا هون كمان هذا قناتي. شوف كيف انا عامله اسم قناتي كمان، وحتى كل كلمات مفتاحية انا عامله. ماشي. انتوا كمان اعملوها، يعني ما تخسرون اي شيء، ما تخسر. شوف انا عامل كلمات مفتاحية كثيرة هون كمان. فطائر بالجوز والتمر، هذا يعني جبنا فطائر بطاطس. يعني انت اعمل الشغلات حتى اي احد يكتب كلمة من هذين الكلمات تدخل على قناتك باسرع الطريقة. حاولوا بانه انتم تعملون هذه الطريقة. انا اول ما دخلت شوف هذا قناتي. ماشي. خلينا ندخل على الفيديوهات. حاليا عندي 45 مشاهدة حاليا. والله هلا يعني هل بسبب الجو الحار شوي ما بعرف شوي نزل المشاهدات، بس يعني خلال 48 ساعة 1051 مشاهدة. يعني حاليا 45 شخص يتفرج على الفيديوهات حاليا، يعني يكتبون الاسماء رأسا يدخلون على قناتك، هذين كلهم يتفرجون على هذين الفيديوهات. شايفة؟ انت اعمل الخطوات. والله قبل كان كل يوم هون 1000 2000، يعني هون كان كل يوم ما عندي اقل من 3000 4000 مشاهدة. يعني بس كل شهر كان عندي 1000 1200 1500 2000 ساعة. يعني ساعة، هذا ما اقول لك مشاهدات، ساعات مشاهدات. يعني فيديو متكون من 10 دقائق 8 دقائق 3 دقائق. حاول بانه تعمل هذه الطريقة. انا انصحكم حتى تستفادون اكثر واكثر. وفي بعض الاخوان في بعض القنوات سألوني كيف ندخل على جوجل ادسنس. كل ما تعمل هذا شايف البحث عن الجوجل، تعمل لك كلينج واحد. بس لحظة. هون نكتب جوجل. هذا هو. شوف جوجل ادسنس. تدخل هون على جوجل ادسنس. بس لازم يكون، خلي يكون بالك شايف هذا الصورة لازم يكون صورة قناتك واسم قناتك وايميل قناتك. انت تدخل على جوجل ادسنس لان انت عامل حساب جوجل ادسنس. هون تحت شوف، هون تحت انا حاليا ادخل على جوجل ادسنس. بعدين قدامكم ادخل على الطريقة حتى يكون سهل لكم، لان هذا ما يحتاج اصلا تعمل له فيديو. دخول جوجل ادسنس. شوف تسجيل دخول. ماشي. تسجيل دخول. نسجل هون. تدخل تسجيل دخول. اذا انت مسجل تدخل على جوجل ادسنس مباشرة. اذا ما تسجل يطلب منك الايميل قناتك والرقم السري اذا انت عامله على الجوجل ادسنس. انا هذا عندي جوجل ادسنس قديم وانا حذفته لان هذا قناة انا مسحته. هذا الصورة. انا راح ادخل القناة المفعلة الجديدة. بس لحظة خليه يفتح. هذا قناتي انا. بس هذا دخلت على قناتي. فقط تدخل على قناتك بهذا الطريقة، جدا بسيط. اذا ما قدرت تدخل بس يطلب منك ايميل قناتك وتدخل
قناتك أو الرقم السري اللي أنت بدك مثلا. يعني هذا أسهل طريقة دخول على جوجل أدسنس. إن شاء الله أشوفكم فيديوهات الجاية، ولا تنسونا باللايك والاشتراك من فضلكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.